السلام عليكم متتبعي ومتتبعات القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد. تنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم، وتنشكركم بزاف على ال partage، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم للقناة. دائما الجديد مع أسيا، دائما الجديد مع أم الحسنين كما عودتكم. تفريشه كبيرة ديال الدنياجات، هذه الدنياجات المطروزه، تفريشه كبيرة قياس 8 السدادر. يعني غادي تسمحوا لنا على حساب، لان مولاتهم فاش قلت لها تصورهم راه ما عرفاش تصور، لان بعيدة عليا بزاف. يعني انا قلت لها تصور، سمحوا لي تقبلوا على التصوير. بالنسبة للطلامط راه فيهم القب، فيهم لاستيك والقب. بالنسبة اللي ما كيعرفش القب شنو هو، ان فاش كيكون لاستيك كيكونوا جوج خياطات، اما كيكونوا مقطعين من القنوت فاش كتفتحوهم بحال علامات زائد، ولا كيكون غير مطويلهم القنوت، كيكونوا مطويين في قلب الثوب، يعني يمكن لكم تفتحوه كما بغيتو. هذا فيه القب، يعني العبر اللي غنعطيكم انا التلميط من الطرف للطرف كامل، الا فتحتوه فيه هاد العبر. كاينه 6 متر و30 مطلوقه، يعني تلميط وقب. كاينه 4 متر، كاينه 4 متر وحده اخرى، كاينه 3 متر و40. تفريشه كبيرة قياس 8 السدادر، معاهم 18 مخده بالسفيفه البلدية. هانتوما طلميط، قبلوا على التصوير السيدة، هي ما شعلات لا فلاش لا والو، اكتفت غير بالاضاءة العادية. بالنسبة قلنا بالسفيفه البلدية تريش على 3، ومعاهم 7 المساند بالتكرير. تفريشه كبيرة هماويه اللي عندهم الصالونات الكبرى، ديال الدنياجات المطروزه. الثمن ديالهم 2900 درهم. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، ارسال الى جميع المدن. قلنا كيفرشوا الصالون الكبير، 18 الخديه والسفيفه البلدية و7 المساند. تكرير د المكرامي، يعني المجموع ما بين المخاد والمساند 25، 7 في 18.